دوك هضر، دوك دالتنا باش نحطوا شوية صوص. العياط بزاف ماشي مليح. تفضل علي. احنا والله غير علاش نظن نحب نقول هذيك الكلمه، احنا مستعمرين هنا، نجبدوا غير ايمي جاكي فلان، كل احترام هادو c'est des grands كوربيس كذا. احنا ولاد 14 4 شهور وهما ولاد 9 شهور. L'Algérie les titres qu'elle a eus depuis 62 c'est ولادها اللي جابوهم. دي وحده les grands joueurs اللي راحوا يلعبوا en France، beaucoup d'Algériens داروا التاريخ من تبدا من فلان وحبط. اليومنا هذا فرنسا تجبدوا فرنسا، مانيش عارف كاين في le monde غير فرنسا، ال globe هذا فيه فرنسا، مانيش عارف هذا الاستعمار ما زاحبش يروح كاع يتك. لا لا، لكن راه تسمح لي عليك كي تقول مستعمر، انا لست مستعمرا ذهنيا ولا فكريا. لما نتكلم، لا لا لا، حبس، لا صدقني، انا تحدثت على المدرسة الفرنسية ومدربيها الكبار. الاعتراف بقوة المنافس شيء من التعلم ليس بالاستعمار. تفضل. لا لا، كي نقول لك حنا مستعمرين، j'insiste sur ça، مستعمرين هنا. خليني ن expliquer لك، مانيش نقول لك مستعمر تعبد فيه. ولكن le fait de parler مدربين فرنسيين، مدربين فرنسيين، مدربين فرنسيين، donc استعمار هنا. هذه وحده. و même كي تجبد اوروبيين، انا نحب نسمع وقتاش حنا المدربين يتفورماو هنا ويبعثوهم لاوروبا يتفورماو ويجيو كل groupe بالمدرسة هذه، قال بريطانيا، المانيا، انجلترا، ونبداو نخدموا. À partir du moment اللي ما كاش هنايا راك مستعمر هنا، تحب ولا تكره، خاطرش هما ولا 9 شهور، حنا ولا 9 شهور. دحلب كان يلعب في ال PSG، كان نقول هذه الكلمة وسمحوا لي، كان يسوقهم بال PSG. 15 000 spectateurs تدخل ال Parc des Princes على جال موموس، يسوقهم français en France. les مخلوفي، les بوبكر فلان داروا العجب في اوروبا. وزيد اللي طلعوا منا ديالنا مصطفى وصالح وكذا، طلعوا كذا. كيف اليومنا هذا يا اخي؟ هما ولا 9 شهور، احنا ولا 9 شهور. هما لعبوا professionnel، احنا قلنا لعبنا le haut niveau. وعلى ما ترفتش يتفورماو 10 في المانيا، 10 في بريطانيا، 10، ويحبس الاستعمار المخي، le complexe d'infériorité. فرنسا فرنسا فرنسا، stop. former ولادنا ويطلعوا ونقابلوهم كيما قابل بن عرفه، d'origine منين؟ تونسي. تونسي او داير حاله في فرنسا، امس قالوا l'équipe de France. زيد زيد معمره. وعلاه نقعدوا؟ شوف هما كانوا ايدالغو، ايمي جاكي، les anciens، خلينا القدم كاع. بصح اليوم شكون اللي في فرنسا؟ ديشان، لورون بلون. لورون بلون، سانيول، تاع ولادهم. Dans 20 ans تصيب les mêmes 90. ساعة خليني نكمل، كي طلعت لي سخانه نكمل. هادو كاع يزيدوا. بصح حنا dans 20 ans نقعدوا toujours او خرج جيرار واحد اخر، او خرج ايرفي واحد اخر، نقعدوا نجبدوهم غير هما. بركاونا في كل شيء، في كل شيء. هكذا تاخذ طبيب هنايا Algérien مستوى عالي وناخذ طبيب في فرنسا نعبدو في تاع فرنسا، alors que طبيب هنا ما عندوش برك les moyens اللي يتبعوه. ومن بعد واش؟ سويدي سويدي. فلان طبيب تاعنا واش او يوبيري في كوشان او يوبيري في النيكار او يوبيري في كذا. علاه؟ C'est un Algérien قرا كيما قراو الاخرين، c'est du pareil au même. Mais le complexe راه هنا، ما نحبوش الجزائري يطلع باش نوليو نفخروا بهم، نحبوا البراني ونعبدوه. Je suis d'accord. هذه اخر كلام. المانيا 10 في بريطانيا 10، ويحبس الاستعمار المخي، le complexe d'infériorité. فرنسا فرنسا فرنسا، stop. Former ولادنا ويطلعوا ونقابلوهم كيما قابل بن عرفه، d'origine منين؟ تونسي. تونسي او داير حاله في فرنسا، امس قالوا l'équipe de France. زيد زيد معمره. وعلاه نقعدوا؟ شوف هما كانوا ايدالغو، ايمي جاكي، les anciens، خلينا القدم كاع. بصح اليوم شكون اللي في فرنسا؟ ديشان، لورون بلون. لورون. دوك هضر، دوك دالتنا باش نحطوا شوية صوص. العياط بزاف ماشي مليح. تفضل علي. احنا والله غير علاش نظن نحب نقول هذيك الكلمه، احنا مستعمرين هنا، نجبدوا غير ايمي جاكي فلان، كل احترام هادو c'est des grands كوربيس كذا. احنا ولاد 14 4 شهور وهما ولاد 9 شهور. L'Algérie les titres qu'elle a eus depuis 62 c'est ولادها اللي جابوهم. دي وحده les grands joueurs اللي راحوا يلعبوا en France، beaucoup d'Algériens داروا التاريخ. عمرين هنا. خليني ن expliquer لك، مانيش نقول لك مستعمر تعبد فيه. ولكن le fait de parler. مدربين فرنسيين، مدربين فرنسيين، مدربين فرنسيين، donc استعمار هنا. هذه وحده. و même كي تجبد اوروبيين، انا نحب نسمع وقتاش حنا المدربين يتفورماو هنا ويبعثوهم لاوروبا يتفورماو ويجيو كل groupe بالمدرسة هذه، قال بريطانيا، المانيا، انجلترا، ونبداو نخدموا. à partir du moment اللي ما كاش هنايا، راك مستعمر هنا، تحب ولا تكره، خاطرش هما ولا 9 شهور، حنا ولا 9 شهور. دحلب كان يلعب في ال PSG، كان نقول هذه الكلمة وسمحوا لي، كان يسوقهم بال PSG، 15,000 spectateurs تدخل ال Parc des Princes على جال موموس، يسوقهم فرنسي en France. اللي مخلوفي، اللي بوبكر فعلا داروا العجب في اوروبا، وزيد اللي طلعوا منا ديالنا مصطفى وصالح وكذا، طلعوا كذا. كيفاه اليومين هذا يا اخي؟ هما ولا 9 شهور، احنا ولا 9 شهور، هما لعبوا professionnel، احنا قلنا لعبنا le haut niveau. وعلى ما ترفتش يتفورماو 10 في من تبدا من فعلا وحبط. اليومين هذا فرنسا تجبدوا فرنسا، مانيش عارف كاين في le monde غير فرنسا، ال globe هذا فيه فرنسا، مانيش عارف هذا الاستعمار ما زاحبش يروح كاع يتك. لا لا، لكن اسمح لي عليك، كي تقول مستعمر، انا لست مستعمرا ذهنيا ولا فكريا. لما نتكلم، لا لا لا، حبس، لا صدقني، انا تحدثت على المدرسة الفرنسية ومدربيها الكبار. الاعتراف بقوة المنافس شيء من التعلم، ليس بالاستعمار. تفضل. لا لا، كي نقول لك حنا مستعمرين، j'insiste sur ça.